بوخي، résultat اليوم نقولوا مليح، درتو des efforts là. واش قلنا déjà على الماتش تاع اليوم؟ Bon، السلام عليكم، يعطيكم الصحة كي جيتو، surtout نتا رضا راك تجي لهنا، يعطيك الصحة بزاف بزاف. نشكروك même les supporters اللي جاو لهنا، même اللي ما جاوش. الماتش تاع اليوم كيما راك تشوف، on est des jeunes كاع، presque des jeunes كاع، لعبنا on se donne à fond toujours، نونطريني même في les entraînements نمدو واش كاين، même في الماتش هنايا نمدو واش كاين. Des jeunes كاع، obligé علينا نمدو parce que حنا les enfants تاع ال club، تحب ولا تكره لازم علينا نمدو واش كاين، واش عندنا، واللي عندنا ما نبخلوش بال club هذا ان شاء الله. بوخي، même شفنا يعني l'équipe ماشي سهله، القبة ربحوا premier match بثلاثة في مسيله، تما بزاف اللي كانوا يقولوا اليوم الموب تخسر و Bien sûr كانوا يستناو فينا كاع نخسروا، parce que كي ربحوا قبل الماتش اللي فات 3 ب score lourd شويه، كانوا يستناو فينا كاع نخسروا، وحنا ما جيناش هنا باش نخسروا، parce que ما جيناش بالسهل. مع l'entraîneur staff رانا نخدموا toujours باش ما نجو اي ماتش ما نجوش له بالساهل، وان شاء الله les matchs الجايين ان شاء الله نزيدو نفرحوا ال public تاعنا ان شاء الله. كنا قادرين نربحوا اليوم؟ كنا قادرين نربحوا facilement كاع، ما غالب ما كتبتش. بوخي، في الديربي هضرت معايا وعدتني باش تماركي، ما كاش، واليوم قبل من الماتش قلت لي اليوم فيها ان شاء الله. Oui، في الديربي كنت واعد بزاف، même صحابي les supporters الموب كاع كنت واعدهم باش نماركي وما كتبتش، واليوم وين كتب ربي وين ماركيت، ونهدي البيت تاعي les supporters كاع تاع الموب اللي ما جاو، اللي جاو واللي ما جاوش، ونهدي الوالدية بزاف بزاف. احكي لنا على البيت تاعك، كيفاش كنت متاكد كرميت رجلك؟ Bien sûr كنت نستنى فيها تجي من اللي بدا الماتش، ونستنى فيها تجي قبل ما يبدا الماتش، كنت مكونسونطري بلي راح نماركي اليوم، وجات l'action، جاتني première action راتيتها، و deuxième action كونفيرميت ماركيت، ومازال نزيد نماركي ان شاء الله ونعود les supporters. طاحت face à face، ما تخليكش الشك ولا؟ ما تخلي ودرتها حتى bien شك. placée. ما تخلي حتى شك، مازال نزيد نوعد les supporters ان شاء الله، ونزيد نماركي ان شاء الله ونفرحهم ان شاء الله. Justement، un mot pour les supporters اللي قراب اللي يحبوك، واش تقول؟ نقول لهم ان شاء الله هذا العام ان شاء الله نفرحوكم، و même انا نفرحكم ان شاء الله، ومازال نزيد نماركي ان شاء الله. يعطيك الصحة البوخي. صحة.